السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برحب بيكم جميعا في أول فيديو رسمي عندي على القناة، واللي أنا قررت أسميها بعد طول انتظار رعب بعد منتصف الليل. وإن أنا حسيت إن الاسم ده هيشد البعض أو كتير منكم، لأن دي أحداث بتحصل بالظبط في الليل، وأحداث ما بيكونش ليها تفسير قوي، بس بتحصل فجأة من غير أي ترتيب. وعلشان كده أهلا بيكم في عالم الظلام. هنا القصص مش بس مرعبة، دي كمان حقيقية وشبه حقيقية، لأنها مقاربة لحاجات كتيرة جدا بتحصل لنا في كذا وقت ما بنبقاش احنا واخدين بالنا منه قوي، واللي بتحصل دايما بعد منتصف الليل. وعشان كده قررت ان انا اسمي القناة دي بعد منتصف الليل، لانها بتوازي ما بين الاحداث اللي بتحصل لنا دايما في الاوقات اللي زي دي بالذات. وعلشان كده لو انت لوحدك انصحك تطفي النور وتلبس السماعات، ويلا بينا نبدأ. عنوان قصة النهاردة هو الغرفة رقم 313، وصاحب القصة بيقول لنا فيها: أنا اسمي أدهم، بشتغل صحفي حر في موقع عن القصص الغريبة والروايات الحقيقية اللي محدش بيصدقها. بس القصة دي أنا مش كتبتها، أنا عشتها. كل الحكاية بدأت لما جالي رسالة على الإيميل بتاعي من شخص مجهول، مكتوب فيها بالنص: لو عايز تعرف حقيقة الموت روح أوتيل النيل بلازا، الدور التالت، غرفة رقم 313. بس أنصحك إنك لو حاولت تخش بلاش تبص في الساعة. طبعا الموضوع ما دخلش في بالي خالص، وقعدت استهزأ بكلامه، وقعدت اقول ان هو اكيد سخيف وبيهزر، وقعدت اضحك كتير. بس فجأة الموضوع قعد يتكرر في دماغي، وقعدت افكاري تلح عليا والفضول يزيد علشان خاطر اكتشف هو ايه الرسالة اللي كتبها لي دي، وايه هي غرفة 313 اصلا. لقيت الموضوع شدني، وفكرت انها خدعة او محاولة لرعب سخيف، وكالعادة سيطر عليا الفضول دايما، ورحت على الاوتيل على طول. لاحظت كده ان الاوتيل اصلا غريب وتراث قديم جدا، واول ما دخلت جوه شميت ريحة غريبة كده مقاربة للورق المحروق. وانا داخل على الراجل اللي في الاستقبال بصلي بنظرة غريبة كده وكلها خوف. رحت سلمت عليه وهو متردد يسلم، قلت له انا عايز مفتاح الأوضة رقم 313. واول ما قلت له رقم الغرفة ده كأن نزل عليه صعقة غريبة جدا، ولقيت الراجل اتلجلج في كلامه. بعدين قال لي بصوت واطي ان الأوضة دي مقفولة بقالها اكتر من 8 سنين بعد كل اللي حصل جواها. فطبعا استغربت، قلت له هو ايه اللي حصل بالظبط؟ قال لي بصوت متردد وكله خوف انه في ناس ماتت بس بشكل غير طبيعي. فقلت له بصوت متردد كده ازاي يعني؟ رد عليا وقال لي كل اللي نام فيها يا رجع مجنون يا مرجعش خالص. قلت له انت شكلك بتخرف او متفق مع الشخص اللي بعت لي رسالة على البريد الالكتروني، او ممكن يكون انت. قال لي يا فندم انا معرفش حاجة عن البريد الالكتروني، واول مرة اشوف حضرتك دلوقتي، وماليش اي سابقة تعامل معاك. اصريت عليه ان انا اخد المفتاح، وبالعافية. وبالفعل اخدت المفتاح فعلا، وطلعت على الأوضة رقم 313. يعني لاحظت ان باب الأوضة مختلف عن باقي الأبواب الموجودة أصلا كلها، ولقيته كده أغمق من باقي الأبواب اللي أنا شفتها، لأن أكتر الأبواب الموجودة في الدور ده كلها فاتحة، وده علشان يرتاح فيها كل الناس اللي موجودة، لأن هما بيراعوا الأساسيات ديت. فمش طبيعي ان انا الاقي باب غرفة غامقة عن باقي الابواب. ومش ده اللي لفت انتباهي قوي. اللي لفت انتباهي بجد لقيت مقبض الباب متاكل او مش سليم. قلت جايز لان الاوضة قديمة ما اتفتحتش بقالها فترة. وبالفعل دخلت، بس حسيت كده اني مش مرتاح، مش قادر اخد نفسي، في حاجة بتضيق على صدري قوي، وكأنك مش مرتاح، في حاجة في الجو غلط، او تقريبا كأنك دخلت قبر. واول حاجة لاحظتها في الأوضة دي لقيت ساعة على الحيطة، بس الساعة دي كانت واقفة وما كانتش شغالة خالص. قمت ظبطتها وخليت الساعة 11:15 بالليل، لأن الوقت ده اللي أنا كنت فيه. قعدت على الكرسي وبدأت أكتب ملاحظات عن الأوضة اللي أنا دخلتها دي، وقد إيه أنا بستهزأ بكلام الراجل اللي بعتلي على الإيميل وقال لي جرب تروح. وبالفعل رحت، وقعدت أدون كل حاجة أنا شفتها، حتى الراجل اللي أنا قابلته تحت. وفجأة وأنا بكتب سمعت صوت خربشة جاية من الدولاب، وقربت من الدولاب. الدولاب كان شكله قديم قوي، وحتى الألوان اللي فيه باهتة
وكان في ضرفة واقعة وحاجات غريبة كده. فالمهم قربت منه وجاي بفتحه ببطء، بس للأسف ما لقيتش حاجة. حسيت ان دي خدعة من الاوتيل معينة، لان انا طلبت الغرفة دي بالذات. بس رميت كل حاجة ورا ظهري وما اهتمتش. رجعت اقعد تاني عشان اكتب باقي الملاحظات، وجيت ابص في الوقت على الساعة اللي انا ظبطتها، لقيت الساعة زي ما هي 11:15. جيت ابص في موبايلي لقيت الساعة 3:30. في اللحظة دي اتجمد الدم في عروقي، لان الساعة دي مش بس وقفت، دي حبستني في لحظة. والغريب ان كنت حاسس ان الوقت بيمشي، بس الساعة ابدا. في الوقت ده حسيت ان النور بدأ يطفي ويجي، وفي كل مرة النور يرجع فيها كنت بشوف انعكاس لحد واقف ورايا، وده في مراية الحمام. ولما كنت بلف بسرعة عشان ابص ورايا ما كنتش بلاقي حد، وبدأت اسمع صوت همسات وعمالة تقولي ليه جيت، ليه فتحت الباب. وبالفعل دخلت الحمام، بس لقيت المراية متغلفة بالبخار، بس مكتوب عليها برقم شخص ارجع قبل ما تبقى الضحية رقم 9. وفجأة لقيت الرقم ده اختفى، وكان رقم تليفون. وبسرعة رجعت اتفقد الحيطة اللي كانت ورا السرير، ولقيت حفر خفيف بكلمات باينة وبتقول ممنوع تبص في الساعة قبل 3. ده اللي انا قريته بالنص، بس لما رجعت دققت في الحروف ما كانش قبل 3، لا كانت بعد 3. ده يدوم اللي انا كنت فاكره. وبعد ما اتلجلجت شوية، وبعد ما قريت ان هي لازم ما تبصش بعد 3، بدأت انسى كل حاجة. بدأت اروح في توهان وفي حاجات غريبة ما كنتش حاسسها. بس بعد كده بصيت على الساعة تاني، رغم ان كان في تحذير ما بصش عليها. وبدأت كل حاجة تتغير، والأوضة بقت عبارة عن ظلام دامس، والأصوات زادت، وكأن ناس كتير حواليا عمالة تصرخ. وأكتر صوت كان واضح بيقولي إن ده دورك ولازم تفضل هنا، وإن مكاني خلاص اتحجز. وأنا طبعا في استغراب، أنا مش فاهم هو في إيه، ولا أنا يعني طالبين مني إيه. بس كل اللي أنا عارفه وأدركته إن أنا لازم أمشي من هنا بسرعة، وإن مجيش أقعد دقيقة واحدة تاني في المكان ده. وفجأة من كتر عدم الإدراك أغمى عليا، وصحيت لقيت نفسي مرمي على الأرض في بهو الأوتيل. وكل اللي حصل وكأني كنت بحلم، بس جسمي كله كان متكسر، وهدومي لقيت فيها علامات كأن حد جرحني أو عورني. وجريت على طول سألت الراجل اللي كان في الاستقبال، قلت له هو حصل لي ايه بالظبط، انا كنت فين؟ رد عليا بصوت كله واطي وصوت طفيف جدا، وقال لي انت كنت مختفي بقالك 3 ايام، وكنا دايما بنسمع صريخ من الدور التالت بس ما كانش في حد هناك. وقتها رجعت البيت ومرضتش ان انا افكر في اي حاجة، وقلت دي اكيد تهيؤات. بس من ساعتها كل يوم في نفس الميعاد الساعة 3:15 بالليل بيجيلي اشعار من رقم مجهول مكتوب فيه ارجع غرفتك يا رقم 9. وبس كده وصلنا لنهاية الفيديو. ولو انت كمان وصلت معايا لحد هنا فانت من الناس القوية، بس خلي بالك بعض الابواب لما بتتفتح ما بتتقفلش تاني. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان اللي جاي مرعب اكتر. وياريت لو عجبك الفيديو ما تنساش تدعمني وتشجعني ان انا استمر، لان ده يعتبر اول فيديو انت بتسمعه على القناة دلوقتي. فعايز اعرف التجربة دي عبارة عن ايه وحسيتك بايه في اول فيديو يتعمل على قناتي. وكمان لو عندك فيديو عايز نحكيه او قصة معينة اكتبها لي في التعليقات، او تقدر تبعتها لي على البريد الالكتروني على طول الموجود في وصف الفيديو ده. مستني حكايتكم. كان معاكم نور يوسف، اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله كله رعب وحماس. اشوفكم في الفيديو الجاي، مع السلامة.